السلام عليكم. أنا استري سريعة مستعمل تبوخ. هذا منطقة تبوخ. أنا كل شيء استري، مكيفات، ثلاجة، مطبخ، غرفة نوم، كل شيء استري. أتت شقة كامل. أي نفر بيا أبش كامل. هذا رقم واتس موجود، اتصل معك، سيارة موجود على طول يجي إن شاء الله. أنا اتصال مرة زين عشان في محل ما في خوب. أي نفر ما. السلام عليكم. أنا استري سريعة مستعمل تبوخ. هذا منطقة تبوخ. كل شيء استري. أتت شقة كامل، مكيفات، ثلاجة، مطبخ، غرفة نوم، كنف، كل شيء استري. أي نفر بيا أتت شقة كامل. هذا رقم موجود، اتصل معك، سيارة موجود على طول يجي أي وقت بيا اتصل. هذا رقم موجود على طول يجي إن شاء الله، في معك سيارة موجود.